السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج قصر السلطان، وحديث مستمر عن الدولة العثمانية اللي استمرت لأكثر من 6 قرون، هذه الحضارة الإسلامية العظيمة. وعلامة استفهام حلقتنا النهاردة بتقول: هل الغازي عثمان بن أرطغرل مؤسس الدولة العثمانية قتل عمه دويندار من أجل السلطة؟ وهل دي أول حادثة قتل أشقاء في الدولة العثمانية هي قتل عثمان لعمه دويندار؟ ولا إيه حقيقة قصة قتل دويندار؟ في الحقيقة انقسم المؤرخين إلى فريقين في موضوع قتل دويندار. في مؤرخين أوروبيين قالوا إن دويندار في الفترة أو في التاريخ اللي مذكور فيه إنه أتى إلى سوغوت وأعدمه أرطغرل وأعدمه عثمان بن أرطغرل كان عمره 100 عام. وفي مؤرخين بيقولوا إنه مات قبل التاريخ ده، يعني قبل ما يجي إلى سوغوت أو منطقة سوغوت، مات قبل ما يروح أصلا سوغوت. لكن أغلب الروايات اللي بتتحدث عن إعدام عثمان بن أرطغرل لعمه دويندار بتدور حول إن عثمان بن أرطغرل لما بدأ يأسس الدولة العثمانية وبدأ يتوسع في دولته أثار الذعر والرعب عند البيزنطيين، فحب البيزنطيين يتخلصوا من عثمان، فدبروا لعثمان حادثة اغتيال كانت عبارة عن مداهمة هتتم في عرس هيحضره عثمان بن أرطغرل، وتتم مداهمة العرس ويتم اغتيال عثمان بن أرطغرل لتنتهي معاه الدولة العثمانية الناشئة، ليتخلص البيزنطيين من هذا الصداع، ليتخلص البيزنطيين من الأمر ده وتنتهي مخاوفهم. لكن عثمان بن أرطغرل كشف المخطط وعرف إن والي بلجيك ووالي يارحصار عاملين كمين لاغتياله في العرس، وتفادى هذا الأمر ونجا من هذا الاغتيال. لكن عثمان بن أرطغرل رد عليهم، على البيزنطيين، ورد على حادثة الاغتيال دي بفتحه لقلعة بلجيك وقلعة يارحصار، وبكده قدر ينتقم من اللي نظم حادثة الاغتيال دي. وبتقول الرواية انه لما فتح بلجيك ويارحصار قام بإقامة الحد الشرعي على عمه دويندار، لأنه منع القبض أو كان مانع في القبض على قائد قلعة يارحصار وكان بيحميه، فبكده بيكون رفع لواء التمرد أو لواء المعارضة أو التمرد ضد الدولة، ويكون استحق القتل أو الإعدام تنفيذا للحكم الشرعي. ففي الحالتين إذا كان عثمان بن أرطغرل قتل عمه دويندار في الحادثة المذكورة أو حسب الروايات المذكورة، فهو بذلك نفذ حكم شرعي كان موجود. يعني هو لو الرواية صادقة يبقى هو كان دويندار تمرد على الدولة ورفع راية العصيان ضد الدولة في الوقت ده، فاستحق ان هو يقتل بتمرده على الدولة. اما لو ما كانش اصلا دويندار ذهب الى سوغوت وكان مات قبلها، او كان ما ذهبش الى سوغوت حسب الروايات الاخرى او المؤكدة انه لم يذهب الى سوغوت ولم تتم هذه الحادثة، ولكن حبينا ننقل لكم الروايتين بحيث ان الصورة تكون واضحة امامكم. يبقى اذن عثمان بن أرطغرل لم يقتل عمه دويندار حسب اغلب المؤرخين، وان دويندار مات قبل التاريخ ده ولم يذهب الى سوغوت، وعثمان بن أرطغرل لم يقم بهذا الامر. والرواية الثانية ذكرناها لحضراتكم انه كان تمرد على الدولة، فقام عثمان بن أرطغرل بتطبيق الحد الشرعي عليه بإعدامه. وبكده بنرد على كل اللي بيشوهوا تاريخ الدولة العثمانية وتاريخ هذه الدولة الإسلامية العريقة بأنها دولة قائمة على الدم وعلى قتل الأشقاء وسفك الدماء. ردينا عليهم ووضحنا الأمر أنه لم يحدث، ولو كان فرضا جدلا أنه حدث فكان تطبيقا لحد شرعي نتيجة تمرد هذا الرجل على الدولة، فاستحق تطبيق الحد الشرعي عليه. وبكده تنتهي فقرة الدولة العثمانية وننتقل إلى الفقرة الرمضانية. ابقوا معنا. أهلا بكم في الفقرة الرمضانية. كل عام وأنتم
بخير، ونتمنى لكم صوما مقبولا وإفطارا شهيا. رمضان شهر العبادة والطاعة بيتحول عند كتير مننا لشهر النوم والكسل والخمول. يعني بمجرد الإنسان ما يكون صايم بيبقى عايز ينام، هو نايم. أحيانا بتمر على الإنسان وهو نايم الصلاة، الظهر مع العصر، يقوم بعد ما يمر العصر ويمر الظهر يقوم يجمع الظهر مع العصر. ربنا سبحانه وتعالى بيقول إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني لازم كل صلاة تؤدى في وقتها. فما ينفعش عشان أنا صايم وأنت بقى عشان صايم خلاص بقى تقوم تجمع الصلوات، ده ما ينفعش. فلا يصح الصوم بدون الصلاة، فلازم نكون حريصين على الصلاة في موعدها، على إقامة الصلاة في موعدها. والصوم بيدعونا للتقرب من الله عز وجل أكتر وأكتر، مش إننا ننام بحجة إن إحنا صايمين. وجزاكم الله خيرا، وكل عام وأنتم بخير، ورمضان كريم عليكم. ودلوقتي معاد سؤال حلقتنا، وسؤال حلقتنا النهارده بيقول: من هي الصحابية اللي النبي صلى الله عليه وسلم قال عنها هي أمي بعد أمي وبقية أهل بيتي؟ من هي الصحابية التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم هي أمي بعد أمي وبقية أهل بيتي؟ ابعتوا لنا إجاباتكم على سؤالنا على صفحتنا على الفيسبوك، صفحة عبد الرحمن العلوي، أو على قناتنا على اليوتيوب بنفس الاسم، أو سيب تعليق بالإجابة تحت الفيديو. انتظرونا في الحلقات الجاية من قصر السلطان يوميا في رمضان. كونوا في الموعد. السلام عليكم.